السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ما يلا بينا النهارده اعلمك فيديو حلو جدا ازاي تقدر تستعيد رسايلك النصية المحذوفة من اي هاتف بطريقة سهلة جدا. يعني الرسائل اللي هي الاس ام اس اللي بتجيلك على الشبكات الموبايل بتاعك، اذا كانت فودافون او موبينيل او اتصالات او اي شبكة او وي، بتقدر تسترجعها بطريقة سهلة وبدون اي مشاكل عن طريق تطبيق جميل قوي هنستخدمه مع بعض ان شاء الله النهارده. بس قبل ما نبدأ الفيديو، يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو لو استفدت منه، واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. ده التطبيق يا شباب اللي اسمه سوبر باك اب. التطبيق ده هنستخدمه في ان انت تقدر تحتفظ بنسخة من الرسائل بتاعتك، بحيث ان انت تقدر تستعيدها مرة تانية، وتقدر كمان توديها لحساب اللي هو الجيميل بتاعك، بحيث ان انت ترفعها عليه احتياطية سحابة، يعني عشان تخليها وقت ما تمسح او تفرمط التليفون تقدر تستعيد الكلام ده تاني. كل اللي انت بتعمله يا شباب بطريقة سهلة، البرنامج اول ما بيفتح بيبقى بالشكل ده. في عندك تطبيقات، في جهات اتصال، في سجل مكالمات، في التقويم، في الصور احتياطي، في نقل الملفات كمان، في يعني برنامج خرافي اصلا. ولكن احنا مهتمين باهم حاجة اللي هي الرسائل النصية، اللي هي موضوع يعني الفيديو بتاعنا النهاردة. في عندك حاجة اسمها نسخ احتياطي، ونسخ احتياطي للمحادثات اللي هي الرسائل، وفي استعادة عشان لما تبقى عملت النسخة وعايز تستعيدها بتجيبها من هنا. طبعا في عرض النسخ الاحتياطية، مفيش حاجة زي ما انتم شايفين. تمام. بعد كده يا شباب في كمان ارسال الى التخزين السحابي، لو انت مظبط جيميل خاص بيك اللي هو جوجل درايف ده، عشان تبدأ تحفظ عليه الحاجات اللي انت قلقان عليها او اللي انت عايز تسترجعها بعد كده. وبرضه لو عايز تحذف النسخ الاحتياطية بتحذفها، وفي حذف للرسائل اللي على الجهاز بتاعك عادي جدا. اول حاجة يا جماعة بتعملها ان انت بتعمل نسخ احتياطي، اللي هي اللي فوق دي، لما بتدوس عليها كده اهوت معمول حتى اس ام اس، والعنوان اللي هو هيبقى معمول ده هندوس على موافق، بيبدأ يعمل اهو يا جماعة. خلاص كده عمل النسخ احتياطي، اكتمل بنجاح ونزل على الفولدر الخاص بالبرنامج على وحدة التخزين الداخلية. في كمان حاجة اسمها ارسال الى جوجل درايف، عشان تبدأ ترفعه، بحيث لو التطبيق اتمسح وجهازك فرمته، بتنزل البرنامج وبتبدأ تستعيده من جوجل درايف بسهولة جدا. طيب نطلع بره كده ونحذف الرسائل، نبدأ نعلم. تمام. ونحدد كله ونعمل مسح للكل. في 82 محادثة يا شباب، نعمل نقل. تمام. ونرجع تاني على البرنامج بتاعنا الجميل، نبدأ نعمل استعادة كده. برنامج النسخ الاحتياطي يحتاج إلى تعيين البرنامج الافتراضي، هنقول له موافق ونقول موافق. تمام. وبتدوس على تطبيق الاس ام اس، وبتعلم على سوبر باك اب. تمام يا شباب. خلاص كده بترجع تاني وتعمل استعادة. خلاص اهو يا شباب، في الملف اهو اللي احنا حفظناه، بندوس عليه كده كده يا شباب. بعد ما دوسنا عليه بيبدأ يستعيد الرسائل. كده يا شباب بيبدأ يستعيد الرسائل تاني اللي احنا حفظناها على الجهاز، ونستنى عليه لحد ما يخلص تماما. خلاص كده قرب اهوت يخلص. بيعمل ابديت طبعا للمحادثات على التليفون بتاعك. خلاص، وبنخرج من البرنامج ونفتح الرسائل تاني علشان نلاقي، هنقول له طبعا الموافق، ان نرجع تاني لتطبيق الرسائل بتاعنا وضبط كتطبيق تلقائي. خلاص يا شباب كل الرسائل رجعت تاني. كل الرسائل زي ما انتم شايفين انا كنت مسحتها كلها قدامكم. وبس يا جماعه، ده التطبيق ده الجميل قوي ده، اللي هسيب لكم الرابط بتاعه في الوصف ان شاء الله. بشكركم ونتقابل ان شاء الله الفيديو الجاي. يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.